اوه عم يقول لك معلم كيف حظك، وفي skin جديد، في اشياء كثير جديدة معلم حتى تشوف. خلونا نشوف اليوم حظنا حبايبي كيف راح يكون يا صديقي. خلينا ندخل نشوف الحظ كيف راح يكون بهذا الحدث. let's go ندخل كيف نشوف الحظ، كيف حظك. okay اول ما دخلت معلم شو عم يصير هون؟ okay عم يقول لك قدر العجلة حظك. okay في skin جديد معلم، يعني تم وما دام يعني ايش باللوز. تمام عم يقول لك 0-1. شو هي 0-1 يا جماعة؟ ما يفهم شيء. خلينا نعدر. okay okay بعدين لازم نعمل اقف يهديك ربي. 0-9. طول بالك عم يقول لك كنت تحت يا اخوان، احصل على الرقم حظك واستخدمه للفه 9، للفه 9 مرات، لفه 9 مرات تقدر تحصل على الجائزة الكبرى. يا جماعة انا صراحة ما فهمت شيء. انا من عند لفه شباب نفهم شغله معنا. نعمل قف شو بيصير؟ 6. عسى على رقم حظك واستخدم للفه 6 مرات الحصول على الجائزة الكبرى. والله يا شباب انا ما بعرف يا شباب، والله ما بعرف ايش اخوان. انا شو ماني فاهم صراحة شباب. انا يا جماعة ماني فاهم شو عم يصير، وانا بصحصح جد بالي بصحصح يعني فيغ جد بالي بصحصح. okay اصبر شوي، هذا ندخل نجرب مرة ثانية شباب، طول بالكم شو عم يصيرون. اف 7، اي 7، نشوف ال7، شوف شو نعمل موافقية معلش. okay تحسين يمكن عدم مجرد متابعة. okay عم يقول لك لا، هل انت متاكد من الحصول على 0-7 رقم الحظ؟ okay بدنا نشوف. ايه الحصول على المكافآت المضمونة 0-7، هون عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 9 دويرات. وهون عم يقول لك قدر. ايوه قدر. لشوف نعم نعمل تخطي بسم الله. ايوه okay okay شباب انا الصراحة يعني تمام ماشي الحال ماشي الحال. كان عم ينقل لي نزل عنا ال 0-6. okay فهمت عليها، فهمتها فهمتها يا حلوين، فهمنا. اوه طلعنا هون اكل القط. بس والله ال effect حلو يا شباب، الرعد ما رعد الرعد حلو nice. okay هون بقي عنا معلم كم بقي؟ 1 2 3 4 5 6 7. تمام يعني بس يا جدك شباب، لو كنت عامله ديك اول ما طلعت لي 9 شباب كنت اخر لفه. اوه يا جماعة وش صدمة كبيرة اقسم بالله يا شباب. الحظ اكثر شخص نحس ناس يا ربي، كيف هيك عملت انا؟ كيف هيك راحت من بالي؟ كيف كيف؟ المهم يا شباب هون 4 يعني. هلا معلم لو كنت بخليها على 9 قبل ما بلشت كنت اخذت تخفيض باللوز على اخر لفه. okay هون عندنا 0-4، نجي لهون حط هون اي تانينا عندك ال MP40. okay ماشي هون باقي 3 يا جماعة. هون عم بياخذ لك 3 يعني اللفة الثالثة راح يجيك تخفيض الحصول على المكافآت المضمونه. تمام بعد 3 لفات تمام راح يجينا تخفيض لازم. okay نجي لهون ننفق 900 جوهره، 900 جوهره شو 109 جوهره. لنشوف الحظ كيف راح يكون. بيض بيض بيض. باقي شباب باقي لفتين، باقي 1 2 3 4. ان شاء الله معقول يطلع لنا شباب باللفه الحصول، معقول يطلع لنا؟ لا اقسم بالله شباب انا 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 ماني مصحصح. okay هون عندنا 1 2 4، نعمل لفه ب 209، نجي على اللفة. اوه اوه يا سلام، لحظة على السيم العب الاول الباس السفلي. حلو حلو okay. هون يا جماعة بس هون حابب اشوف شغله. شو وين هي؟ اصبر وين حابب اشوف شغله اصبر. هذيك كل الاشياء ما فوق بس. okay ماشي خليني نكمل معلم هيك. ليه؟ طلع لي skin؟ طلع لي skin شباب. لا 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 طلع لي ال skin يا جدك. ثواني والله يا شباب ما عاد افهم يا اخوان شو عم بيصير هون. لك ليكون يا شباب هذه لفت معلم الدويره يكون كل ما يكون اقل كل ما تحصل على ال skin اسرع. انا يا شباب انا ما عاد افهم. انا يا شباب ما عاد افهم شو عم يصير هون. والله يا شباب انا ما عاد افهم شو عم يصير هون. نطلع من هون والله يا شباب. اوه جدار glow، اصبر شوي شباب، شفنا جدار glow باللوز، اصبر شوي. لا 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 السلام عليكم يا شباب. بمناسبة شباب ال criminal، بالمناسبة انا عامل مسابقة ثانية شباب لل criminal، okay، بالانستغرام، تمام؟ روح على الانستغرام معلم وشارك في المسابقة. انا على التجار ال glow معلم، شوف وضعك كيف. اوه والله باللوز هذا يا شباب، هذا جدار glow حلو، جيبه هانينا، حلو تزويد حلو. يعني يا شباب ندخل على الخزنة ونروح نشوف الشخصية الجديدة. شخصية شو يا زلمة؟ عفوا، ال skin معلم، هذا ال skin نشوف الوضع كيف. نشوف. اولي اولي، نعمل فتح معلم، نعمله تزويد وضروري نجربه. okay خلينا بس نشوف هذا ال skin هذا معلم شو اشياء وشو جديدة. okay عندنا هون الشعرات بتاعته، حلو تمام. عندنا لون الوشام ولا وشام شو يا زلمة؟ يعني هدول ال tatouage تبعه معلم. okay الجسم معلم شو يعطينا بالجسم؟ عم يقول لك اوه هي الشخصية معلم، شخصية ليش عم بقول الشخصية يا شباب؟ هذا ال skin بيخليك تخفي الحقيبة من ورا، يعني فهمت؟ لما تيجي تعمل هيك بتقدر تخفيها، يعني بيبقى ال skin هيك بدون يعني ما يبين الحقيبة. ترى والله شيء شباب شيء حلو، وفي كثير سكنات هيك يعني، بس ولكن ما عم يعني ممكن الشباب يعني يكون اللعب هيك بتحس باللعب هيك اخف واخف باللعب، يعني شو نشرح لكم يعني هيك، يعني هيك حبايبي عندك رؤية أكثر بال game، يعني ممكن الحقيبة مثلا تكون كبيرة ما تأثر عليك، أخص للشباب الهاتف. okay لين شباب عن هذا الشخصية هي، برجع بقول شخصية جدا كلها skin. okay هون عندنا بنطال تمام، الحذاء كيف وضع الحذاء؟ حذاء تمام بس تمام، حلو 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 حلو. الشر الغامض معلم، الشر الغامض. okay خلينا نشوف معلم وضع هذا اللوز، وخلينا مثل ما كل مرة يا شباب ندخل نشوف ال skin معلم، نجربه بالتدريب هيك، نعمل هيك نحمي اصابعنا معلم باللوز. let's go، يلا يا معلم يلا يا معلم هات نشوف. okay هذا هو ال skin يا معلم، هذا هو ال skin. okay عندك علم معلم، شو ما شفت معلم، شوف في عين واحدة شغالة، يكون هي هون، شوف هي هون هون، عندك عين واحدة شغالة معلم، يعني حبيبي والله عم يشوفك، يعني يشوفك من عين، عم يشوفك من يعني يجيك من ورا معلم، يشوفك من هون، فهمت علي شلون؟ بشوفك انه فهمتني حبيبي والله. okay تعالوا ندخل شباب بلا هبل. خلينا نجيب شو نجيب؟ خلينا نجيب النجار، النجار نشوف الطاقات شباب، نحمي ضروري شباب تجي كل يوم تحمي اصبعتك على ال one tap ومور باللوز، فهمت علي شلون؟ و let's go. هات لشوف جماعة المتواجدين هون الصبحيات. والسلام عليكم يا صاحبي، والسلام عليكم. وعليكم السلام. لا يا شباب لازم نجيب، بيضحك والله عم يضحك هذا، عمال ايه يا شباب؟ لا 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 شباب، هذول فاخرين ومصحصحين يا شباب، هذول مصحصحين، انا ماني مصحصح يا شباب. والله شكله حبلة يا شباب، please please خليني اجيب one tap بلو، واحد one tap. لا لا ولا شيء بربر. اوه الثلج باللوز، والله الثلج يا شباب، انا اشوف الثلجة والله حلو يا معلم، حلو حلو. والله يا شباب هذول هذول فايقين ورايقين يا شباب، لما يفيقوا ورايق. انا معلم لسه حد لا شربت قهوتي. ابلع يا اخي والله يا اخي ابلع عندي هذيك ربي. ها؟ خلاص معلم هذول هيك تعملهم معلم، هيك تعملهم بالبيت. السلام عليكم. واش صاحبي؟ ايوه خدنا. تعال تعال خذها حي. دمي خمسة معلم، دمي خمسة بالبربر الطويل جاي لعندي يا اخونا لا لا ابلع انت، ها بلشت تاخذ معي. ها سمعتي بلشت تاخذ يا جدك. حبدا sniper ولا شلون؟ يلا والله شو دمي خمسة، ما بدي اموت، ما بدي اموت يابا، بدي ابقى عايش، لا ابقى عايش. السلام عليكم، السلام عليكم حبيبي. اي لك دمي خمسة please. معه sniper، معه sniper، معه sniper. okay okay شباب خلي الوضع relax. okay حبيبي والله الله يسعد ليكم يا اساطير، ان شاء الله استمتعتوا معنا بهذا المقطع. يعني بعد شوي شباب نفتح ال live stream على الفيسبوك، خليكم جاهزين، رابط تحت بالوصف. حبيبي والله تشيلوا وبنشوفكم على البث بعد شوي.